من غير ما تمانيكو عليا، ما كي كنت صغير كنت نحب نولي تاكسي، خاطر عندي كل fantasme نتاع ال liberté. بديت التمثيل بالزهر، j'ai fait mes premiers pas في ال mannequinat، ومن بعد petit à petit هكا عيطوا لي على casting صغير، ومن بعد عمال تمشي وتكبر الحكايه. Apparemment j'ai fait mes preuves، donc سلكت الحكايه ولاو العباد تكلمني، les assistants وكل شيء. Donc من ال mannequinat تعديتو عملت فيلم مع طيب الوحيد الله يرحمه، ومن بعد petit à petit عملت الايام، عملت معناتها مشيت الحكايه كيكا بالزهر entre guillemets. ما عمري كنت نخمم شنو اللي ممثل، معناتها حتى اللي عمري 20 ولا 22 عمري ما خممت شكون ممثل. اما كيما قلت لك معناتها جيت بالزهر الحكايه ونلقى روحي تغرمت بها، معناتها تغرمت بالتمثيل، donc كملت هكاك. Mais sinon j'ai fait des études de commerce معناتها à la base. En fait اسمع، قريت في ال fac وما كنتش ياسر نحضر معناتها كل شيء، donc بطبيعتي كنت هامل معناتها كيما يقول. Donc j'ai profité de ça، donc كي يبدا ما عنديش وقت معناتها نجم نمثل ونقرا على روحي ونعمل زوز تعديت معناتها سلكت الحكايه. En fait اول séquence خدمتها صحيحه معناتها مع مجدي سميري في فيلم Fausse note، و voilà معناتها j'avais un petit rôle de بكشي 4 séquences ولا حاجه هكا، c'était un rôle important معناتها c'est important. كاو نهار tournage معايا وقتها فارس بالحسن وكل شيء، ونعمل في séquence نتاع لازم معناتها باش يقتلني وكل شيء، donc العباد الكل ils ont été émus معناتها بالحكايه. وقت لطفي الجزيري الله يرحمه كان هو ال coach نتاعنا وكل شيء، donc كابتني هكا قال لي اسمع، جبدني وحدي بعد كل شيء، قال لي اسمع كمل في الثنيه هذه ودي، قلت له sûr؟ قال لي والله جاوك باهي وانا نعرف. كاو من وقتها معناتها بديت الحكايه تمشي. شهر bon je l'ai bien vécu، معناتها ما ça fait partie du boulot. معناتها كي تخدم، كي تبدا ممثل تخدم حتى وانت في الشارع معناتها تنجم تخدم، معناتها عندك une image لازمك تخليها، لازمك تكون تفرح بالعباد، لازم voilà. والله les inconvénients انه ساعات تبدا ما عينكش ولا تبدا معناتها ما تنجمش تسيب روحك 100% في الشارع، في environnement ما تعرف معناتها العباد ما تعرفهمش بالكدا وكل شيء، c'est un peu délicat، فما préjugés معناتها surtout. اما ذيك معناتها العباد ديما في مخهم ممثل، معناتها يعرفوك بالتصويره نتاع الممثل اللي يقعدوا هكا distants شويه. اما الحمد لله au bout de 5 minutes de discussion c'est bon، معناتها تتحل المشكله. فايت باش ما تهربش بيك تبدا مش معروف بعد تتعرف على الضربه. نتصور اللي تدخل فيها حكايه التربيه وحكايه مخك انت وال expérience اللي عندك اللي تخليك pour garder les pieds sur terre، انه معناتها حاجه اوتوماتيك. كان هاي قلت لك معناتها c'est ال background نتاعك، كيفاش تربيت، كيفاش تراها الحكايه، كيفاش تكون humble وكا، mais pas de ماهيش حاجه كبيره ياسر. انا à la base je suis quelqu'un de très timide، معناتها حشام حشام، معناتها physiquement حشام، في ال caractère معناتها البذره اللي عندي حشامه. Mais bon خدمت عليها باش نكون مش حتى كان كي نمثل ولا كي عندي situation نبدا حاشم، اما je fonce معناها. En fait célébrité عاونتني باش نتقوى على روحي وباش نحي كل côté حشام معناتها من الدنيا وكل شيء. مانيش باش نتذمر من الشهره، خاطر تحب ولا تكره عندها حاجات باهيه كيما عندها حاجات خايبه، عندها برشا حاجات باهيين. ثم عباد من غير ما تعرفك تحسك، donc يجيوك ساعات حتى عباد تحكي معاك اللي يقول لك ياسر نحبك par exemple ولا ياسر نحسك، واللي هذه حاجه بالك شي ما تصيرش في خدمات اخرين ولا ما تصيرش في بلاصه اخرى. علاش زاد الخدمه هذه فيها beaucoup d'avantages، انه تنجم تعدي شهرين مع 100 عبد ما تعرفهمش جمله، ما تعرف حد منهم، ومن بعد توليو تحب ولا تكره من كل باش يعجبوك 20، باش تولي صحاب مع 30، باش تتعرف عليهم، باش تحكي معاهم، باش تبدل ما tu peux avoir beaucoup de points de vue différents اللي يخليوك تنمي روحك entre guillemets، اللي تخليك معناتها تكون conscient باللي انت فيه، وهذاك c'est très important. واللي بالحق في خدمات اخرين تنجم ما تقابلش برشا عباد، معناتها العلاقات الاجتماعيه اللي يصلحوا لك معناها. Donc في ال domaine هذا الحاجه معناتها اكثر حاجه باهيه في tournage ات y a beaucoup de contacts humains وياسر تعرف عباد في وقت قصير معناها. يوسف نتاع قضيه 460 نتاع 2019 c'était اكثر rôle شخت عليه واكثر rôle معناتها عطيته من روحي معناتها كيما نقول، خاطر déjà c'est un premier rôle، معناتها اكثر مسلسل خدمت فيه premier rôle في حياتي هو القضيه 460. Donc ثم une très grande part de responsabilité في ال projet هذاك اللي يخليك تتبناه 100% معناها، donc تعيشوا خير برشا من rôle ات اخرين. والله الحمد لله في تونس plus ou moins المخرجين الباهيين الكل خدمت معاهم، معناتها مجدي، سامي، مديح. Donc pour le moment في تونس ça va، صحاب انا والمخرجين الكل، ومعناتها علاقتنا باهيه، donc ما ثماش واحد spécialement نحب نخدم معاه. اما bon، في السينما sûrement نوري بوزيد ولا for sure، اما معناتها في المسلسلات c'est bon، معناتها مريقل. شو les rêves pour moi c'est très intime، معناتها on peut pas dévoiler ses rêves هكاك، فهمت؟ معناتها نجم نكون نعطيك اي حاجه، معناتها تقول لك نمثل في دراوين ولا ما نعطيك réponse très automatique. Mais bon, pour être honnête, alors les rêves, c'est très intime, donc je préfère les garder. اما معناتها ديما حاجه تقعد بينك وبين روحك معناتها، voilà. Rêver d'une carrière à l'étranger, معناتها c'est pas un rêve, mais c'est une option que j'étudie، ولا كان جات وحدها معناتها علاش لا، فهمت؟ من غير ما تمانيكوا عليا، ما كي كنت صغير كنت نحب نولي taxiste. علاش؟ خاطر عندي كال fantasme نتاع ال liberté نتاع تسوق كرهبه ومتاع يخلصوك وتمشي وين تحب ومش انت اللي تقرر وين تمشي، معناتها تخلي le hasard fait bien les choses كيما يقولوا، تخلي معناتها تطلع مع client يوصلك مرة المرسى، مرة يقول لك هزني المروج مره. Donc j'avais ce fantasme d'être un chauffeur de taxi معناتها وانا صغير. ثم saison تاع رمضان قريب تجي، donc sûrement ثم مشاعر، ثم حاجات deuxième partie de نتاع مسلسلات عملتهم قبل. ثم عاشور زاد، هذايا عاشور العاشر في الجزائر نخدموا فيه، وجمعتين اخرين ان شاء الله ثم long métrage نتاع ندى مازني qui s'appelle Entre deux، donc بدينا في ال préparation، وان شاء الله le 15 هكاك نبداو نصوروا.